نروحوا للسحب الثاني لحلقة اليوم. هيا خلط خلط. راني خلط، هاي هزي. بسم الله. راني خلطت، ايش راكي تخلطي؟ نخلط هكا باش نجيب. خلاص راني خلطت هاني. نديوها كنت خلاط. خير هاد. صحيح. راهي قراي. ان شاء الله برك تكون مرة. شكون؟ زيطاري سهام. قلت لك مرة، قلت لك. هاي روحي منا عيطي لها. ها. جاية من سطيف. سطيفية؟ صح. 0 5 41. 73. هاي ان شاء الله ترفد علينا برك. بسم الله. اسمها سهام. غني للطوني تسالينا، غني شوية كش ما تغنينا. غني انا ما نغنيش. الو السلام عليكم. سهام ياك؟ نعم سهام. مصطيف. oui oui. حنايا قناة فور كيدز. برنامج فرحة عيد. oui. قولها direct راكي ربحتي معنا. وراكي ربحتي معنا كبش، مبروك عليك. زغرتي زغرتي زغرتي. الله يسلمك الله يسلمك. الله يفرحكم ان شاء الله. الله يسلمك. عندك دراي صغار؟ عندك؟ نعم. عندك دراي صغار؟ قصدك الشيك؟ ها؟ الولاد الولاد عندك؟ الولاد oui. جوزيهم لي. والله غير هكذا لسه. معليش هيا لقده. قولها سلمي عليها بزاف بزاف. قولها بليك راكي ربحتي كبش، مبروك عليكم، تعيدوا تزيدوا ان شاء الله. ان شاء الله يا رب، الله يفرحكم يا رب ان شاء الله. ان شاء الله. اختي العزيزة، ومن بعدا يعيطوا لك الطاقم تاعنا ويقولوا لك وقت تجي تديه وين، ياك؟ ان شاء الله. معليش. ان شاء الله. هيا صحة، بقاي على خير. ان شاء الله في الامان. صحة عيدك. كوبيت عليك. لا لا انت كوبيت، لا لا انت كوبيت.